انتبه للفجوة بين الرصيف والقطار. Mind the gap between the train and the platform. الوجهة هي بنك الأول. Destination SAB Bank. هي موجودة بالخط إنشاء جديد. تمام ما نفع ولا يقول لك عشان سلامة العمل دفاع مدني ترى الطبيب نكتب من أول. هو اللي معطيه رخصة، هو اللي معطيه مخططات، هو اللي معطيه جاء الحين عنده بعد ما أعطاه إياه بعد ما يخلصوا بعد ما خلص واحد تمام بعد ما خلص واحد من المشروع البلوك جاء ذاك قال له اضبط لي المراوح باللوح واضبط لي ايش هو؟ طبعا مو موجود المخطط، ايش ما طلعت المخطط؟ المفروض أنا أعطيك مخطط زي ما قلت، هو مسؤول عنه. كل ما تدخل فيه انت تمسك
المحطة التالية طيب هي وين ذا اقسم بالله المركز الوالي. هي عند مين هي بالضبط؟ في هذه المحطة يمكنكم التبديل إلى المسار الأصفر. في هذه المحطة يمكنكم التبديل إلى المسار البنفسجي. افترض انه مخلص من سنه بدأت موسم. Cab. Please change here المشكله for المقاول Yellow Line. Please change here for ترى عندكم مشاكل Purple واحدة Line. يا جماعه تعاونوا معي يا جماعة. مشروع جديد. جاء برا المقاول الحين كيف؟ انا محامي نفسي ما يدخل شغل فيك. مشروع ايميلات المدينيه تجيك ايميلات هو المشكلة. كم يجيكم؟ شوف هو عشان كذا المفترض لو انا مكان معه وما طبعا جزء من الوكيل صار كويس انه طلع من عنده تغيير. ركزة. ايوه بس انت المفترض ما تجيب له احد متخصص مهندس في الصيانه قوي يدخل في الاشياء. كل الجديدة سحبت منه عند القديم. قديم فيها مشاكل. هذا عبد الله الشيخ سلام.
هي